يا ترى عمرك شفت حد لما بيحس إنه مش قادر يسيطر عليك بيتحول تمامًا؟ حد كنت فاكره بيحبك وفجأة بقى بيأذيك، بيشوه صورتك وبيستغل كل نقطة ضعف عندك. في اللحظة اللي النرجسي بيحس إنك مش قابل للكسر بيتجنن، بيبدأ في أخطر مرحلة، مرحلة الانتقام النفسي الهادي. في الحلقة دي هتفهم إزاي النرجسي بيتصرف لما بيفشل في السيطرة عليك، وإزاي تحمي نفسك من حرب خفية بيشنها ضدك من وراك ومن أقرب الناس ليك. قبل ما نبدأ موضوعنا النهاردة حابب أفكركم إني بقدم جلسات استشارات أونلاين لأي حد محتاج دعم أو بيمر بعلاقة مؤذية أو صراع نفسي صعب. التفاصيل كلها هتلاقوها في وصف الفيديو. خليني أوضح نقطة مهمة قبل ما نكمل. أنا ممكن أتكلم طول الحلقة بصيغة المذكر علشان أوصل المعلومة بشكل أسهل وأسرع، لكن لازم تبقوا عارفين إن الكلام عن النرجسية مش مربوط بجنس معين. يعني النرجسي ممكن يكون راجل وممكن يكون ست، وكل اللي بنقوله هنا بينطبق على الاتنين من غير استثناء. ودلوقتي هنتكلم عن سلوك النرجسي عند فقدان السيطرة. النرجسي يا جماعة بيفقد أعصابه فعلا لما بيلاقي نفسه قدام شخص مش سهل يتسيطر عليه. هو متعود إن الناس تمشي وراه، تتأثر بكلامه، تبرر له تصرفاته وتسكت على أذاه. لكن لما بيقابل حد واعي قوي مش بيخاف ومش بينجر ورا التلاعب بتاعه، بيتجنن حرفيا. بيحس وقتها إنه اتعرى تماما، كأنه فقد أهم حاجة بيعيش عليها، وهي الإحساس بالتحكم. ساعتها بيبدأ ينهار من جواه حتى لو حاول يبان ثابت من بره. مش بس كده، ده بيشوف الشخص اللي قدامه ده كتهديد، كحد ممكن يكشف حقيقته أو ياخد منه السيادة اللي هو شايف إنه يستحقها. ولما أساليبه المعتادة بتفشل، زي الكذب، التلاعب، استدرار التعاطف، التهديد أو حتى التلاعب بالناس، بيبدأ يدخل في مرحلة أخطر. بيخطط ويلف ويدور ويحاول يوقعك بأي طريقة ممكنة. ممكن يحاول يستفزك علشان تفقد أعصابك قدام الناس وتبان إنك أنت الغلطان. ممكن يشوه صورتك قدام القريبين منك، أو ينشر عنك شائعات، أو يخترع قصص تبوظ علاقاتك. النرجسي لما بيفشل في السيطرة بيعتبر ده إهانة شخصية، مش بيتعامل مع الموضوع إنه اختلاف طبيعي أو إنك شخص مستقل، ولكن هو بيشوفك كعدو لازم يكسره حتى لو ده هيكلفه كل حاجة. وده أخطر وقت تتعامل فيه مع النرجسي، لأنه لما بيتحط في الزاوية بيستخدم كل الأسلحة اللي عنده، وبيكون مستعد يحرق الدنيا كلها علشان يثبت إنه لسه مسيطر. وعلشان كده وعيك بأساليبه هو أول خطوة في حمايتك منه. النرجسي مش بيسيطر على الناس بالقوة بشكل ظاهر، هو بيسيطر بالحيل النفسية وباللعب على المشاعر والعقول. عنده ترسانة كاملة من التلاعبات والأساليب اللي يقدر يلبسك بيها الدور اللي هو عايزه من غير حتى ما تحس. بيعرف امتى يطبطب وامتى يجرح، يعرف يختار الكلام اللي يفتح لك قلبك، وفي نفس اللحظة يبني جواه شبكة يربطك بيها. أكتر حيلة بيعتمد عليها في البداية هي الصورة الزائفة. بيظهر بشخصية جذابة جدا، دايما بيضحك، كريم، مهتم ومستمع ممتاز، بيقول الكلام اللي نفسك تسمعه، وبيبان قد إيه هو حساس وبيفهمك وحاسس بيك. ولكن الحقيقة إن ده اهتمام مزيف، مش طالع من قلبه، ده طالع من خطة جوه عقله. لأن النرجسي ما بيعملش حاجة ببلاش. كل كلمة حلوة، كل هدية وكل مجاملة وراها هدف. هو بيجهز المسرح للسيطرة، بيخليك تتعلق بيه وتحس انه مفيش زيه، علشان لما بيبدأ يظهر وشه الحقيقي تكون انت خلاص جوه اللعبة ومش قادر تخرج منها. الناس بتقع في الفخ ده لانها بتفتكر انهم لقوا شخص مثالي، بس هو مش مثالي ولا حاجة. هو بارع في لبس الأقنعة، عارف يقول ايه ويمثل ازاي علشان يخليك تحس انك مميز ومحبوب ومفهوم. بس كل ده مجرد وسيلة مش حقيقة. واللي مش واخد باله من اللعب ده بيكون الضحية الجاية للنرجسي، لأن كل ما اتعلقت بيه أكتر كل ما قدر يتحكم فيك ويشكلك على مزاجه. وده بيكون أول خيط في شبكة السيطرة اللي بيجرجرك فيها من غير ما تحس. في البداية يا جماعة النرجسي بيظهر لك كأنه الشخص المثالي اللي كنت بتدور عليه طول عمرك. شكله مهتم وبيقدرك وبيسمعك وبيفهمك من أول نظرة. بيعمل حاجات بسيطة بس مؤثرة جدا عليك. بيسألك عن يومك، بيفتكر تفاصيل صغيرة، بيقول لك كلام حلو محدش قاله لك قبل كده. تحس انك مختلف عن اي حد قابلته، كأنه دخل حياتك مخصوص علشان يداوي كل حاجة وجعاك. بس الحقيقة ان كل ده مجرد واجهة تمثيلية متقنة معمول حسابها بكل تفصيلة. هو مش كده فعلا، هو بس بيعرف يمثل الدور اللي بيخليك تقع في الفخ. بيعتمد على الكلام المعسول بشكل مفرط،
يقول لك أنا عمري ما حبيت حد زيك، أنا حاسس إنك نص التاني، من أول لحظة شفتك فيها حسيت بحاجة غريبة. كلام كبير ومليان مشاعر، بس المدهش إن كل ده بيحصل بسرعة وبسرعة جدا، ودي أول علامة خطر. لأن الطبيعي يا جماعة إن المشاعر القوية دي بتاخد وقت، لكن النرجسي بيضغط علشان يخلق بينكم رابطة بسرعة، وده علشان يسيطر عليك أسرع قبل ما تبدأ تشك أو تسأل نفسك هو ليه مستعجل كده. وبيبدأ بعد كده في التلاعب العاطفي، يعرف ازاي يخليك تحس انك مميز وانه محتاج لك وانه مفيش غيرك في حياته. بس لو مفيش استجابة كافية من ناحيتك ممكن فجأة يختفي او يبعد علشان يسيبك محتار ومشتاق، وتبدأ انت اللي تجري وراه. التصرفات دي متخططة مش عفوية منه، النرجسي بيستخدمها علشان يربطك بيه نفسيا. كل ما اتعلقت اكتر كل ما بقى سهل عليه يبدأ يتحكم. يعني باختصار، اللي بيبان في الأول مش هو حقيقته، هو بس بيبني شخصية على مزاجك انت، شخصية تعرف توقعك في شبكة معمولة بإتقان، شبكة السيطرة والتمثيل. النرجسي بيعرف يديك اللي نفسك فيه، بيحسسك انك محبوب وانك مميز عن كل الناس، بيبقى مهتم وموجود وبيكلمك كتير وبيسأل عليك وبيغرقك في كل الكلام الحلو، وعود ملهاش نهاية، فتبدأ تتعلق مش بس بيه كشخص لكن بالإحساس اللي خلاك تحس بيه. بس اللي بيحصل فعلا ان العلاقه دي بتتحول مع الوقت لتعلق غير صحي، بتبدا تحس انك مش قادر تعيش من غيره، تفكيرك بيبقى دايما فيه، مشاعرك كلها مربوطه بتصرفاته، يومك بيتحدد على مزاجه، لو لطيف تبقى مبسوط ولو بقى شيء صعب بتنهار. الضحيه هنا بتدخل في دايره مقفوله، كل ما بتحاول تبعد بتحس انها بتتقطع من جواها، مش لانها بتحبه حب طبيعي لكن لان التعلق اللي اتبنى بينها وبينه بقى زي الإدمان. والنرجسي فاهم ده كويس جدا وبيستغله بمنتهى القسوة. في اللحظة دي النرجسي بيبدأ يثبت سيطرته الكاملة، بيبعد يومين ثلاثة يشوف هتنهاري ولا لأ، يرجع فجأة بكلمتين حلوين فتسامحي وتفرحي وترجعي له، يقلل من قيمتك وبعدها يقولك أنا آسف، أنت اللي خليتيني أتصرف كده، يخليك تشك في نفسك وتفكر إنك السبب وإنك لازم تفضل علشان تصلح العلاقة. كل ده بيحصل وانت مش واخد بالك انك فقدت قدرتك على الخروج. العقل بيقولك ان الشخص ده بيأذيك، لكن قلبك اللي متعلق بيه بشكل مرضي بيمنعك تاخد خطوة. النرجسي في المرحلة دي بيبقى مطمن، عارف انك خلاص بقيت في ايده، كل ما بيحس انك بتحاول تفوق يرجع يشدك تاني بكلمة او لحظة حنين. وده اخطر نوع من السيطرة، السيطرة العاطفية اللي بتهد النفس من جوه وبتخليك مش عارف تسيب، وبتخليك مش عارف تبعد حتى وانت بتتوجع كل يوم. النرجسي في الحقيقة ما بيحسش باللي حواليه فعليا، يعني مش بيفهم مشاعرك ولا بيتأثر بيها، ومش بيحس بألمك ولا بيفرح لفرحتك. هو شايف نفسه دايما في المركز، وكل اللي حواليه مجرد أدوات بيتحركوا لخدمته أو تحقيق رغباته. حتى لو بان عليه في وقت من الأوقات إنه متعاطف أو مهتم، ده بيكون مش نابع من إحساس حقيقي، ولكن بيكون بس علشان يعرف ياخد اللي هو عايزه من الشخص اللي قدامه. هو بيشوف تعاطف الناس ومساعدتهم له كوسيلة مش كقيمة إنسانية. يعني لو حد وقف جنبه أو سمعه أو حاول يخفف عنه أو يساعده، النرجسي مش بيقدر ده أبدا، بالعكس بيشوف ده ضعف ممكن يستغله، ويبدأ يستخدمه في التلاعب وفي السيطرة في إنه يربط الشخص ده بيه أكتر وأكتر. ومن أكتر الحيل اللي النرجسي شاطر فيها جدا هي إنه يظهر نفسه كضحية، عارف كويس يلعب دور الغلبان اللي كل الناس بتأذيه ومحدش حاسس بيه، بيحكي حكايات درامية يمكن تكون نصها كذب علشان يشد تعاطف اللي حواليه ويكسب تعاطفهم. ولما الناس تبدأ تحن عليه وتسامحه وتحتويه ساعتها بيرتاح جدا، لأنه مش بس هرب من أي مسؤولية ولكن كمان كسب تعاطف ممكن يستخدمه كسلاح قدام أي حد تاني. يعني مثلا لو عمل غلطة كبيرة، بدل ما بيعترف أو بيواجه تلاقيه فجأة بقى حساس جدا، بيعيط ويبدأ يقول لك إنه مكسور ومجروح وإنه اتربى على القسوة، أو إنه أصلا مجروح من ناس قبلك، ويبدأ يقلب الترابيزة. فبدل ما الناس تشوف الغلط اللي عمله تلاقيهم بيطبطبوا عليه وبيقولوا له أنت اتظلمت معلش. هو ده النرجسي، مش بس بيتهرب من المسؤولية، ده كمان بيستخدم إنسانيتك ضدك، يعني بياخد تعاطفك وبيخليه سلاح يضربك بيه من غير ما تحس. لما النرجسي بيحس انك بدأت تفوق او بدأت تبعد او حتى بقيت مش سهل يتسيطر عليك زي الاول، ما بيبقاش كفاية بالنسبة له انه يأذيك بشكل مباشر، ولكن بيبدأ يوسع دايرة اللعب،
ويوجه هجومه للناس اللي حواليك، أصحابك، أهلك، زمايلك في الشغل، أي حد ليه مكانة في حياتك. يبدأ في تشويه صورتك بهدوء وبأسلوب خبيث جدا. مش دايما هيقول كلام واضح ضدك، ولكن هيرمي كلام من الباطن، زي انه يقول مثلا انا بحبها بس هي عصبية جدا، او هو شخص طيب بس عنده مشاكل نفسية شوية، او انه يقول انا مستحمل علشان بحبها بس والله الموضوع صعب جدا عليا. ومن هنا الناس تبدأ تشوفك بطريقة مشوهة، ويبدأ الشك يدخل للي كانوا بيثقوا فيك. النرجسي بيعمل أكتر من كده، بيبدأ يزرع أفكار سلبية عنك جوه قلوب اللي حواليك. فجأة تلاقي أصحابك القريبين منك اتغيروا منك، زمايلك في الشغل بقوا يتجنبوا التعامل معاك، وده لأن النرجسي بدأ يستخدمهم كأدوات للحصار النفسي. بيبني حواليك جدار من الناس اللي مش فاهمينك أو اللي بقى عندهم شكوك عنك، فيخليك تحس إنك بقيت لوحدك، وإنك مفيش حد هيسمعك أو يصدقك لو حكيت الحقيقة. وده بيخليه هو المصدر الوحيد اللي الناس بتسمع منه. فكل ما يحكي عنك الناس تصدق، وكل ما تحاول تدافع عن نفسك تحس إنك بتغرق أكتر. الحصار النفسي ده بيخليك تحس بالعزلة وفقدان الثقة في نفسك. ساعتها النرجسي بيكون كسب الجولة، لأنه خلى كل الناس حواليك يشوفوك بعينه هو، مش بحقيقتك. ودي واحدة من أكتر الأساليب المؤذية اللي بيستخدمها، لأنها ما بتهدش بس علاقتك بيه، ولكن بتقطع صلتك بالناس اللي بتحبهم، وتخليك تحس إنك فعلا الوحدة هي المكان الوحيد اللي فاضل لك. النرجسي ممكن فعلا يبقى سبب في فصلك من شغلك، مش لأنه عنده سبب حقيقي، ولكن لأنه بيشتغل بخبث على زرع التوتر وتشويه صورتك قدام الناس اللي حواليك. تبدأ تلاحظ حاجات غريبة بتحصل، ناس كانت كويسة معاك بقت تتجنبك، المدير بقى يدور لك على أي غلطة، زمايلك بقوا يتعاملوا معاك بحذر أو يلوموك على حاجات أنت أصلا ما عملتهاش. كل ده بيكون وراه منه حرب صامتة بيشنها النرجسي ضدك ومن ورا ظهرك. بيحط كلام على لسانك يلمح انك مش ملتزم او انك عندك مشاكل مع زمايلك. واسوأ من كده انه ممكن يستغل المواقف العادية ويضخمها قدام ادارتك في الشغل، زي انه يقول مثلا انك بتأخر تسليم الشغل، او انك بتتكلم بطريقة سلبية، او انك بتسبب جو مش مريح في المكتب. حتى لو كنت ناجح فعليا ومحبوب من زمايلك، النرجسي مش هيستحمل يشوفك بتظهر او بتاخد تقدير. هو ما بيحبش يشارك المساحة دي مع حد. ولو شافك محبوب أو شغلك بيتقدر أو في ناس بترتاح لك، بيشوف ده تهديد مباشر ليه، كأنه بينك وبينه منافسة على مين الأقوى أو الأهم في المكان. وساعتها بدل ما بيشتغل على نفسه بيشتغل على تدميرك انت، بيحسسك انك قليل وانك دايما غلطان وانك بتخسر الناس واحد ورا التاني. وبعد شوية فعلا بتبدأ تحس انك فقدت مكانك في الشغل وانك بقيت في عزلة. ساعتها فصلك من الشغل مش هيكون مفاجأة، هيكون نتيجة خطة خبيثة هو زرعها بنفسه. النرجسي يا جماعة شاطر جدا في انه يستغل الناس ضدك. مش لازم يواجهك بشكل مباشر، ولكن هو بيفضل يشتغل من ورا الستار، بيحرك الناس زي العرايس، بيبدأ يطلق شائعات عنك، يقول كلام مش حقيقي، يضيف حاجات على تصرفاتك أو يحرف كلامك. مرة يقول إنك شخص صعب، مرة تانية يقول إنك أناني، ومرة ممكن يوصل لدرجة إنه يتهمك إنك بتأذيه نفسيا أو بتستغله، رغم إنك ممكن تكون أكتر حد ساعده في حياته. الهدف من كل ده إن الناس تبدأ تشك فيك، تتغير نظرتهم ليك، يتعاملوا معاك بحذر، يبعدوا عنك. وساعتها انت بتبدأ تحس انك فعلا بقيت لوحدك. وهو كده بالنسبة له كسب الجولة. مش كده وبس، لما بيحس ان موقفه بدأ يضعف او ان الناس ممكن تكتشف حقيقته، يلعب الدور اللي بيبقى بارع فيه جدا، دور المريض او الضحية. بتلاقيه فجأة بقى حساس جدا وبيعيط وبيحكي قصص درامية عن طفولته أو علاقاته السابقة أو الناس اللي أذته، ويقول لك أنا مش قادر أستحمل أو أنا تعبان جدا ومحدش حاسس بيا. الناس بطبعها يا جماعة متعاطفة، فلما بيشوفوه بيبكي أو بيتكلم بصوت مكسور بيبدأوا يحسوا إنهم ظلموه، ويبدأوا يدافعوا عنه وياخدوا صفه من غير ما يسألوا عن التفاصيل أو يسمعوا وجهة نظرك. الخطة دي بتشتغل على نقطتين مهمين: إنه يخلي الناس تشوفه كضحية، ويخليهم يشوفوك أنت كمشكلة أو مصدر أذيته. وساعتها بدل ما الناس تكون سند ليك أو تشوف الحقيقة، بيبقوا سلاح في إيده بيستخدمه ضدك. اللي بيخلي الخطة دي خطيرة جدا هي إنها بتهدك نفسيا، بتحس إنك بتخسر ناس كنت واثق فيهم، وإنك فجأة بقيت المتهم مش المجني عليه. والأصعب من كده إنك تحاول تشرح الحقيقة ومحدش مصدقك،
لأن النرجسي سبقك بخطوة وزرع فكرته عنك في عقولهم قبل ما يكون عندك حتى فرصة تدافع عن نفسك. النرجسي دايما بيختار ضحاياه بعناية، ناس طيبين حساسين متعاطفين، ممكن يتأثروا بسرعة بكلمة حلوة أو دمعة كدابة، لكن لما بيقابل شخص قوي نفسيا وعقليا الوضع بيتغير تماما. الشخص القوي مش بيمشي ورا التلاعب، مش بينبهر بالكلام المعسول، مش بيتأثر بسهولة بالدور اللي النرجسي بيلعبه، سواء دور الضحية أو دور المنقذ أو دور الشريك المثالي. وده بيخلي النرجسي يتوتر جدا لأنه فجأة قابل شخص مش سهل، شخص بيقرأ اللي متداري، بيشوف اللي بين السطور، شخص مش بينجر ورا الدراما ومش بيجري على حد يرضيه على حساب كرامته. النرجسي بيخاف من النوع ده لأنه بيعجز قدامه، أساليبه المعتادة ما بتشتغلش، كل ما بيحاول يوقعه يلاقيه صامد، ما بيتأثرش، ما بينفعلش، وبيسأله أسئلة مباشرة ممكن تكشفه. وده بيهدد أهم حاجة في شخصية النرجسي، وهم السيطرة. فلما بيفشل في إنه يتحكم في الشخص ده بيبدأ يفقد أعصابه، يا إما يحاول يضاعف التلاعب ويستخدم طرق أكثر خبثا، يا إما ينسحب، بس بيفضل حاقد مستني لحظة ضعف يقدر يدخل منها. الغريب إنه بدل ما بيبعد عن الشخص القوي بيحاول أكتر إنه يسيطر عليه، لأن الشخص القوي بالنسبة له تحدي، ولو قدر يكسره هيحس إنه أثبت إنه الأقوى، وده بيغذي غرور النرجسي جدا. ولكن الحقيقة الأشخاص الأقوياء نفسيا وعقليا بيبقوا المراية اللي بتكشف النرجسي، وهم اللي ممكن يقفوا قدامه ويمنعوه من إيذاء ناس تانية. علشان كده هو بيشوفهم خطر، مش بس على سيطرته ولكن على صورته المزيفة اللي بيحاول يحافظ عليها بأي تمن. طيب إزاي تقدر ترد على النرجسي؟ وده يمكن أهم درس لازم أي حد يتعامل مع نرجسي يفهمه كويس جدا. أنت محتاج تكون واعي وثابت وما تستسلمش أبدا لاستفزازاته مهما كانت شديدة أو مؤلمة. النرجسي هيحاول بكل الطرق يخليك تفقد أعصابك، هيستفزك بكلام جارح، بنظرات، بإهمال متعمد، أو حتى باتهامات ملهاش أي أساس، لأنه عارف إنك لو انفعلت أو رديت بغضب أو صرخت أو بكيت أو دافعت عن نفسك بشكل هستيري ساعتها هو بيكسب، لأنه خلاك تخرج عن هدوءك وتفقد السيطرة على نفسك. الوعي هنا هو سلاحك، لازم تفضل فاكر إن ده فخ معمول بعناية، هدفه الوحيد إنه يهدك ويخلي الناس تشوفك بشكل سلبي. وده اللي بياخدنا للنقطة التانية، صورة نفسك قدام الناس. النرجسي بيشتغل كتير على تشويه صورتك، بيحكي عنك كلام سلبي، يقول انك عصبي او مجنون او انك دايما بتخلق مشاكل، وكل ما قدرت تحافظ على هدوءك وثباتك كل ما خيبت ظنه وكسرت خطته. الثقة بالنفس هنا بتلعب دور كبير جدا. لما بتكون واثق من نفسك، من نيتك ومن سلوكك، مش هتحتاج تبرر ولا تدافع كل شوية، ولا هتتأثر بكلامه أو بكلام الناس اللي صدقوه. خليك دايما ثابت صامت واضح لما تتكلم، ما تسمحلوش يتحكم لا في أعصابك ولا في صورتك ولا في إحساسك بنفسك. أنت مش محتاج تثبت حاجة لحد، أنت محتاج بس تحافظ على نفسك وعلى احترامك ليها مهما حاول النرجسي إنه يسحبك لمستنقعه. النرجسي يا جماعة مش هيقف، هيفضل يحاول بكل الطرق، هيستغل الناس اللي حواليك، هيحاول يزرع الشك في قلوبهم ناحيتك ويشوه صورتك بأي وسيلة. لكن قوتك الحقيقية مش في إنك ترد، قوتك في إنك تفضل ثابت وعارف نفسك وواعي لألعابه. كل مرة يحاول يوقعك ما تقعش، وكل مرة يستفزك تسكت، كل مرة يشكك فيك تصدق نفسك أكتر، لأن أقوى رد على النرجسي إنك تفضل واقف، وده اللي هو عمره ما هيعرف يعمله.